الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه وحفظه ووفقه وهداه. أحمده سبحانه وتعالى لا يذل من والاه ولا يعز من عاداه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله خير من توكل على مولاه. رئيس اللجنة الخطابية الموقر والضيوف الكرام، أريد اليوم أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع لماذا تخلفت الأمة الإسلامية عن قيادة البشرية. إخواني الكرام، قبل أن نخوض في غور هذا الموضوع ونصل إلى طيه، تعالوا أيها الإخوان نذهب بكم إلى رحلة بعيدة متنائية عبر التاريخ لنعترف على حقيقتنا، حقيقة العرب. قبل أن يمن الله عليهم بنعمة الإسلام والفضل والإحسان، هل كانت لهم السيادة والقيادة على العالم؟ وهل كانوا يصارعون دولة الفرس حضارة ومدنية؟ وهل كانت لهم قوة كقوة الروم تكسر شوكة الدول وتزيل تيجان الملوك؟ وأخيرا، هل كانت لهم أخلاق كأخلاق القرآن ومبادئ كمبادئ الإيمان؟ القول الفاصل في ذلك ما بينه لنا البطل الشهيد سيدنا جعفر بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه عندما وقف أمام النجاشي ملك الحبشة يدافع عن نفسه وأصحابه الذين فروا بدينهم من قريش. يقول: أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونصيب الجراح ونقطع الأرحام ونأتي الفواحش ونأكل الخبيث منا الضعيف، فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا رسولا منا نعرف نسبه وصدقه وأمانته وعفافه، فدعانا إلى الله لنوحده ونعبده ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجماع والكف عن المحارم والدماء، ونهانا عن الفواحش وقول الزور وأكل مال اليتيم وقذف المحصنة، وأمرنا بالصلاة والزكاة والصيام. إخواني الكرام، هذه هي حقيقة العمل قبل مجيء الإسلام. فماذا فعل لهم هذا الدين الجديد حتى كانت لهم السيادة والقيادة على وجه الأرض وأمم العالم في فترة من فترات التاريخ؟ يقول المؤرخ: لقد كانت النفس العربية بأرض مجهولة تنبل فيها الفضائل بالفطرة ولكنها بلا غاية وهدف، لكن لما جاء الإسلام أدرك قوتها المرفوعة التي لم تشتغل بعد بخير البشرية. وكان من عمل الإسلام أنه أزال الصدع عن الجوهر المكنون في النفس العربية ثم وجهها إلى حقيقة التوحيد وإلى نور الإيمان. والمسلمون ينشرون بهم الأمن بعد الخوف والنور بعد الظلام والهدى بعد الضلال، فنتيجة استقبلتهم الدنيا أحسن استقبال وأقامتهم على ظهرها قادة ومعلمين. أيها الإخوان، قليلة تخرج من الصحراء وتتجه نحو المشرق وترسل سور الصين العظيم، وامتدت الفتوحات الإسلامية وتوغلت إلى ما وراء ذلك، فدكت الجيوش الإسلامية مشارف أوروبا بعنف، ولم يعرف قادة المسلمين أين يتجهون، وكانوا يتساءلون: أهناك أرض لم تصلها كلمة التوحيد؟ ووقف القائد الإسلامي عقبة بن نافع رضي الله تعالى عنه على فرسه يركب البحر المحيط الممتد وعبر الأفق وقال كلمته المشهورة: والله لو أعلم أن خلف هذا البحر قوما لا يؤمنون بالله ولا يصدقون بمحمد لخصت إليهم بهذه الفرس. زملائي الكرام، هؤلاء كانوا هم الأوطان المسلمون الذين حضروا القلاع فوق أرض فارس واقتحموا الحصون على أرض الروم، حتى يقول أحد الكتاب المسلمين: كان المسلمون يحملون المصحف للهداية والسيف لإزالة الباطل، وكان حكامهم يجمعون بين إمامة الصلاة وقيادة المعركة، فبلغوا من القوة إلى الحد الذي ما بلغوه من قبل. ثم ماذا؟ شتت الوحدة وتفرقت الجماعة وسالت سيوف المسلمين خشبا يحملها خطباؤهم على المنابر ومصاحفهم تمائم يعلقها مرضاهم على الصدور، وأصبحت دولهم تبعا لكل ظالم وتراثوهم نهما لكل غاصب.
يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: كنتم خير أمة. أيها الإخوان، لماذا كانوا خير أمة؟ لأنهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، فما داموا يتمتعون بهذه الخيرية لهم قيادة البشرية بلا منازع. لكن إذا فقدوا هذه الخيرية التي وهبها الله لهم فقدوا مقومات القيادة، استنادا إلى القاعدة المعروفة: فقد السبب يؤدي إلى فقد المسبب. أيها الإخوان، تخلف المسلمون عن قيادة البشرية عندما أصبح بأسهم بينهم شديدا، وعندما أصبح الإسلام عند أبنائه اسما لا رسما، وتحول أتباعه إلى صورة الإسلام دون حقيقته. تخلف المسلمون عن قيادة البشرية. أيها الإخوان، إن أراد الناس العودة إلى سابق عهدهم فعليهم أن يحكموا بكتاب الله في كل شأن من شؤونهم، وأن يحملوا السيف لإزالة الباطل تعود إليه القيادة البشرية إن شاء الله تعالى. أكتفي بهذه الكلمات المفيدة وأدعو الله أن يوفقنا بما يحب ويرضى، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.